السلام عليكم، مرحبا بكم. كيف ما شفتوا هادو les stores، شي حاجة ديال les rideaux، ديال les شراجم، شي حاجة اللي زوينة وروعه. مثلا ان شاء الله المفاجاة في هاد la vidéo هادي هي هاد الشكل ديال هاد الصالون، كيجي روعه بالسديدرات بالعود، كيجي شي حاجة زويونه. وكيف ما كتشوفوا خدمة عصرية بال éponge وديال la BS 33 وال piqué، وخدمه ديال المحل ماشي خدمة السوق، وكتبقى غير لمسه خدمة مغربية 100%، وخياطه كما كنقولوا عصرية rendu، شي حاجة كيف ما كتشوفوا الجمالية ديال الفراش و les couleurs، كيبقى الاختيار ديال les clients، وكتكون شي حاجة اللي زويونه وكتنال الاعجاب ديال المشاهدين الفضلاء والمشاهدات الكريمات. كيبقى غير تواصلوا معايا، مرحبا بكم. اللي خصو شي فراش séjour، صالون، شي قاعة بغى يدير لها العود ويدير لها السدادر والطليمطات، كتبقى على الذوق ديالكم، مرحبا. وحتى الخياطة ديال الطلامط عصرية اوروبية بلديه رومية، على حساب الاختيار ديال les clients، مرحبا. وكيف ما كتشوفوا العود والنقش ديالو وخدمه نقية خدمة زوينه. كيبقى سيادتكم غير تشرفونا للقناة وتدعمونا بال partage وديروا لنا واحد like، ومرحبا بكم في اي وقت. وكيف ما كتشوفوا الخدمة راه خدمة نقية وخدمه زوينة وبواحد الثمن اللي رمزي، ماشي بحال les magasins الكبار اللي كيكون واحد الثمن شوية زايد وكيحسبوا ال TVA. بالنسبة انا راه غير ولد الشعب، ما كنحسب لا TVA لا حتى شي حاجه، كيبقى غير السلعة هي اللي كنتخلص فيها. كيف ما شفتوا التكايه كي دايرة روعه بالنقش ديال الليزر، شي حاجة اللي زويونه.